مساء الخير، مساء النور، مساء الفل والياسمين. واش راكم البنات؟ واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. فيديو تاع اليوم يلقاكم صحة جيدة حبيباتي. واش راكم؟ كيف راكم؟ واش راهم احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله اللي شاف الفيديو مع الصباح نقول له صباح الخير وصباح النور، واللي راه شافوه من العشية نقول لكم مساء الخير. حبابي وحبابات قلبي، اليوم جولة، واش نقول لكم، فيديو متنوع، خطفت لكم لقطات وين رحت، كاع بارطاجيت معكم شوية شوية. كما تعرفوا اختكم نازو ومشتركات تاوعي القدم، يعني خياتي وعميراتي يعرفوني باللي نموت على حاجة يسموها الماعن، كيما جميع النساء كاع نحبوا. اختي اللي راهي قاعدة في الدار وما خرجتش نقول لك اروحي تنزهي مع اختك نازو، اليوم نحي لك على خاطرك نحي لك الغمة تاع الماعن كامل تشوفيهم قدامك. كيما كنت تشوفوا هنا هذا المحل خياتي جاي في بلديه فوكا، ما كاش اللي ما يعرفوش، نحط لكم العنوان تاعو في الاول تعليق. كيما كنت تشوفوا على بالكم ما بقاش بزاف ان شاء الله، رمضان يعني راه في الابواب، ان شاء الله يتوينا بالصحة لهنا هكا باش يعني ننظموا روحنا، نقصوا كما نحبوا حنا نساند. لو كان نشرو كاس حاجة رمضان كما نقولوا فال، وكل واحد يعني كما اللي يقول لك اللي عنده كل يوم عيدو، même اللي خاصة هكاش حاجة تحب يعني تشوف القدور، تشوف الماعن، تشوف الكيسان، اي يعني حاجة ماركة وشابه يعني بالطبع، وحاجه يعني ما شاء الله ما مسومة. على بالكم باللي الماعن هبطوا يعني الحمد لله، يعني نقصوا ماشي كما كانوا العام اللي فات وكامل كما العوام تاع كورونا وكامل، يعني كانت الحالة غالية بالبزاف، mais دوكا نقصوا ما شاء الله. يعني تقدر اي عروسه، يعني مراة تحب تجهز دارها ولا اي حاجة تحب تشريها المال هنا ما شاء الله. يعني هذا الحانوت معروف الله يبارك فيه، كل حاجة يعني من الحاجة الغالية الحاجة الرخيصة، الحمد لله. قلت لكم نقصوا شوية في الاسعار، على بالكم باللي دوكا السلعة راهي تدخل. كما كنت تشوفوا انا معني كامل نشريهم من هنايا، يعني حاجة qualité وتقعد لي تشد لي يعني تاع الدوام ماشي خسارة الحمد لله. يعني كنت حبيت نبارطاجي خياتي على بالهم يحبوا يشوفوا نازو منين تشري. انا نشري la plupart يعني حاجة يعني كامل معني نشريهم من هذا الحانوت، parce que ما يخدعوش، يعني يبيعوا حاجة كما نقولوا سلعه وسومه. كما كنت تشوفوا les services ما شاء الله غيروني، تعرفوا يهبلوا يعني كل يوم يعني يخرجوا les modèles. والله يا البنات كل يوم اللي تشوفيها تخرجي منها، surtout les presses هكا تاع القهوة لعشاق القهوة، الله الله، الالوان اللي تحبوهم. وهذا ال service يا البنات كنت تشوفوا نوريه لكم، يعني في السنيوه معاهم. شوفوا يعني تاع البطة هذا روعه روعه، يعني تاع البراكه ولا مش كيفاش داير، روعه عجبني بالبزاف. يعني انا يعني كامل في يعني ما عنديش الكحل هذا بال doré، عندي غير ال rose وال bleu ال blanc وال rouge، يعني عندي بزاف يعني الماعن، بصح ماشي كيما هذا تاع noir. ما عجبوني هذو الكيسان تاع ال miel هذو في ال doré، يعني شابين، يعني ما عنديش منهم. يعني الانسان دائما يخطف حاجة ينقص حاجة. كما كنت تشوفوا والله كنت نضرب الدورة هنا البنات. يعني هذو الفيديوهات كنت مصورته لكم من قبل، وذوك وين قدرني ربي باش نحط لكم les vidéos. كما كنت تشوفوا هنايا les chopes هذو كاين من 15000 حتى يعني ل 35000 نتيا. و les chopes surtout اللي يحبوا الكيسان كيما انا هكا روعه. انا في الحقيقة عجبني كل حاجة عجبتني الله يبارك. كما كنت تشوفوا هذو السنيوات اللي يعني رمضان يحطوا فيهم قلب اللوز، تحطي فيهم الصمصه الله الله، يعني تحطي فيهم كاس قهوة مع يعني كاس قهوة مع حبات كاطو لاتاي، même les ramequins هذو الكيسان تاع لاتاي روعه روعه البنات. يعني اللي حب يخطف والله يعني هذا الحانوت ما شاء الله فيه الخير والخمير. يعني حتى هذو تاع القهوة تاع يعني كيما تاع التراكه والسوريين وكامل، يعني ما شاء الله اللي surtout اللي يحب القهوة. شوفوا انا البنات عجبني هذا ال service تاع لاتاي، شوفوا شحال شباب في ال miel روعه، يعني عجبني. كان عندي déjà الطاس تاع لاتاي شفتوه، يعني البريق اللي شريته عام اللي فات تاع زجاج يخرج معاه. انا نشوف يعني قلت بالك يعني مازال ما ديتوش، بصح عجبني on sait jamais بالك نولي مرة اخرى ولا نخطف واحد كيما هكذا هكا باش نحطو في السهرة تاع رمضان. وهاو ال service البنات اللي قلت لكم تاع البراكه شحال شباب، يعني ب les thermos noir بال doré، روعه البنات كيما كنتو تشوفوا ما شاء الله. شوفوا شحال شباب، يعني فيه قهوة كحلة وفيه يعني القهوة حليب. شوفوا يعني الصغير والكبير روعة، يعني تحطيه بالطبع. ال prix تاعو والله ما نكذب عليكم، يعني روحوا ثما و قمر راهي معايا راهي تشوف. وهنا كما شفتوا البنات يعني حتى القدوره تاع الفخار ما شاء الله، يعني طواجن القدوره كما راكم تشوفوا. حتى هذو سنيوات البنات يعني المقالي هذو اللي هدفوا جدد تاع style تاع الاتراك، بالوني شوية خفاف، كنت حابة نترددت يعني قلت ندي ولا ما نديش. ومن بعد حبيبه قلبي ديت لهم الفطور معايا، شريت لهم les cheese هكا الذراري وشوية قضيان هكا خطي، يعني ما قدرتش باش نروح نطيب. هنا البنات ما رانيش في داري، راني في دارنا، قلت لكم parce que الفيديوهات راهم مصورين. شريت لهم les cheese يعني عجبهم الحال ثم في الدار. كما كنتوا تشوفوا هنا فيهم تعرفوا poulet haché وكامل. وزدت كيف كيف قضيت شوية، كان خاصني شوية les moules تاع السيليكون كنت نحتاجهم. دوك نوري لكم كامل مشترياتي، يعني ماشي حاجة بزاف كبيرة. هنا كما كنتوا تشوفوا هنا قلت لكم راني في دارنا. هنا شريت، كانت بنتي فاطمة الزهراء عجبها هذا ال shop، شريته لها، شافوا شحال شباب البنات هايل. وهذا الطبسي تشوفوا نهار اللي قلت لكم يما شرات لي طبسي وواحد كبير واحد صغير، تكسر لي واحد غاضني، صبت غير هذا تاع الجواز شريت واحد يعني خطفته. وهذه البنات هذه الكراطه تاع البطاطا البنات تاع الزروديه وكامل. هذه البنات يعني 20,000 واقيلا دير، واقيلا دير 20,000، على بالكم هايلة يا البنات، غير على بالكم جربتها وخدمت بها ما شاء الله، ما تضركش في يديك، تكرط لك البطاطا 5 دقائق وهايله. وشريت هذو les moules تاع السيليكون، كنت حابة ندير يعني واحد الكاطو مازال ما درتوش يعني حتى يكتب ربي. شريت هذو الزوج، شوفوا البنات قولوا لي لا شابين، يعني الموديل هذاك تاع القلب وهذا تاع البنيوان وكامل، شوفوا شحال شابين. 35,000 للواحد. وهنا طبعا انا اختكم ناس يديروا في الريجيم وانا مازلت ناكل في الجوزية، يا ربي يا ربي. وشريت الجوزية نموت عليها. وهذيك العشية البنات يعني رحت لداري تاع عين بنيان كما تعرفوا، رحت يعني مع العشية كي رحت البنات ال biberon، رحت مع حوايجي وكامل، نسيت ال biberon تاع قامر يا البنات. كنت تشوفوا واش صرا فيا لا عجب. القرعة اللي شريتها لها ماشي هكا، كان راح الزوج قباله من برا راح شالها واحد ال biberon، دوك تشوفوا شحال يعني ولفت غير هذاك شيكو ما تشرب لي فيه حتى biberon. رحت قضيت يعني ثم في ال supérette تاع زيكادي مزية، هبطت يعني صبت هذاك من جهة تحتانيه عندهم spécial تاع les bébés، رحت شريت لها هذيك البروصه اللي شفتوها هذيك وقيله 25,000 ولا 35,000. ال biberon تاع قمر كما كنتوا تشوفوا هذا شريته ب 130 هكذاك، وبصح شباب يعني النوعية تاعو كبيرة. شريت لها هذه القمر يعني مشطه هكا باش ما تضرلهاش شعرها وكذا، عجبتني كيما يقولوا cute. مشترياتي كما كنتوا تشوفوا. شريت الياغورت للذراري، كي نحبوا هذا الياغورت البنات زين بنين يعني بنات تاعو petit suisse القمر. شاو يعني شريت لهم غير حاجة يعني ماشي قضيان هذاك الكبير. شريت لهم هذاك jus تاع اوبي كيما يعني فيه الحليب الكوجاك وشمينغوم، طبعا الراعي الرسمي في داري يموتوا بناتي على الشمينغوم. وكما تشوفوا زيد باش نوري لكم، هاي جات قمر الشيواوا والياغورت هذا تحبوا بنتي تاع الكراميل تاع ال choco تحبوا فاطمة الزهراء. وشيت هذا ال jus النوعية زين شباب البنات، يعني لما جربتوش والله غير هايل. هذا les fruits تاع الكارت حلو ما شاء الله. وهذا تاع البيمو تاع بكري، على بالك شفتوه فرحت قلت لهم والله غير فكرني في صغري. شريت paquet mais والله غير ولادي عجبهم كلاوه. وهذا طبعا دائما تقسوني عليه تاع الجنجلان تاع الحلوة تاع السوريين، هايل يعني شباب بزاف وبنين. هذو هما مشترياتي اللي شريتهم في عين بنيان. ودوك نوري لكم ال biberon اللي شريته يعني خسارة على بالكم ولا غشراه ب 130، وما هذا الكبير هذه القرعة تاع شيكو ما شاء الله، يعني كاين فيها الصغيرة تاع les nouveau-nés وهذه من العام للفوق. هاي شريتها شراها لي ثم عند واحد الحانوت ثم في عين بنيان ب100 وشي، ما حبش نشرب فيها parce que la tétine ما والفتهاش. ايبا كي ديتها يعني كي جبتها هنا لداري خبطتها، قلت زعما نديرها لها غير للماء، خبطتها تكسرت والله تقول ماشي سمتها. شوفوا مسكينه هنايا راهي قاعدة كانت تحوس على ال biberon، شغل ما امنتش باللي صابت جبنا لها ال biberon تاعها. شوفوا البنات مسكينه كانت كاع ما شربتش، شوفوا يعني ما امنتش باللي جابت ال biberon. تشوفي في روحك قمر مامي. اليوم الفيديو تاعي مع قمر. وهنا مع الصباح كما قلت لكم نازم غدوه من هناك يعني ما صورت لكم، خطفت لكم لقطات هكا باش ما نخلي لكمش يعني ما نبطاش عليكم، على بالي تحبوا تشوفوا اختكم نازو. نقول خياتي وعميراتي، نقول لكم نحبكم، نموت عليكم، نشكركم كامل على التعليقات اللي خليتوهم لي كامل في الفيديو تاع برا اللي فاتت. يعطيكم الصحه، نحبكم، نموت عليكم. اليوم راني معاكم، ما شاء الله يعجبكم الفيديو. كما كنتوا تشوفوا هنا مع الصباح شربت قهوة تاعي اللي نحبها بذاك الكاس الشنتو. قالت لي ديتيهولي ماما، قلت لها معليش، خطره ليا خطره ليكم. هنا شربت ب chicorée، كنت ما نحبهاش البنات نسكافيه تاع chicorée، بصح عجبتني دوكايا عجبتني. كما كنت تشوفوا شربت بالكرواسون، راهي دايرة حاله هنا معايا قموره. ومن بعد البنات هنا وقت الفطور كان الزوج يعني قلشنا شويه. هنا بعد ما استقهويت، هنا مع استقهويت مع الصباح، مازال ما وصلناش للفيديو. استقهويت مع الصباح بذاك الكاطو وهذاك الكرواس، الله الله سخون. يعني انا كي نجي هنا غير نتقلش البنات، ناكل غير يعني ما كاش شغل بزاف، ما كاش يعني ذاك من الدوري وكامل، الدار ما فيهاش بزاف شغل حاله. يعني كي نحب نريح نجي هنا نضرب يومين 3 ايام ومن بعد نعاود نولي للدار هنا اللي تعرفوها تاع الروتينات تاوعي. كاين بالك يستألوا ولا يعني هذه داري الثانيه، وكاين اللي بنات خياتي على بالهم، يعني فيديوهات تاوعي القدم على بالهم. هنا كيما بعد ما استقهوينا وكامل نضنا هذيك الدار، يعني مسحناها، كانت غير شوية غبرة ماشي بزاف، مسحنا هذيك الجهه. قمر راهي تلعب، كيف كيف درت الحوايج في الماشينه، درت القمر كيف كيف les Mickey راهي تشوف باش تلهنا، باش ما تقعدش، يعني باش كي نمسحوا الارض ما تقعدش les plaques. غسلت الحوايج كامل كما كنتوا تشوفوا هنايا نشرتهم، والاخرين راهم ينعصروا في الماشينه كما كنتوا تشوفوا. والله غير يعني النهار بالخف يفوت، يعني ما صورت لكمش كامل كامل بزاف، يعني نقصت لكم شوية لقطات، على بالي تحبوا تشوفوا اختكم نازو واش راهي دير. وهنا البنات يعني جاب لنا الزوج، يعني ما طيبتش الفطور، يعني جاب لهم les pizzas و les sandwichs وكامل كما تعرفوا. شهيتكم في الجنة حبيبات قلبي، ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. وريت لكم مشترياتي، تقاسمت معاكم يعني كل حاجه. البنات على المحل يعني اللي يحب يروح يشوف عنده راهو متواجد في بلديه فوكا. انا نخلي لكم العنوان بالضبط يعني في اول تعليق في les commentaires حبيبه قلبي. ما تنساوش اختكم ال partage وال j'aime باش كامل يعني الفيديو تاعنا يطلع كامل مشاهدات. نشكركم كامل الخياتي كامل كامل، اللي في الغربه، اللي في البلاد هنا في الجزائر، صحاب الشرق، الغرب، الجنوب، الشمال، كامل كامل كل حبابة قلبي، نقول لكم نحبكم نموت عليكم. ان شاء الله تلاقاو في فيديو اخر. ما تنساوش اختكم ال partage ال partage ال partage. كما كنتوا تشوفوا هنايا تقلشنا شوية ب les sandwichs كما تعرفوا. انا هذا واش يحبوا وليداتي، بصح انا والله منين ذاك نحب ناكل، منين ذاك نحب ناكل يعني في القدره، ما كاش كيما القدرة والله العظيم. شهيتكم في الجنه. شفتوا شي دايره؟ سمحوا لي البنات، والله غير سمحوا لي، راهي تلعب مورايا عند بالها اليوم العيد. هاي تضحك لكم قمر على جال قمر، ديروا لي ال j'aime مالك. مع السلامة حبيبه قلبي.